السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يعاني من الكحة المزمنة، مقدار فص بصل مع 3 ملاعق عسل. صدق زين الشغل. نلاحظ أن العسل خف مع ماء البصل، يترك 2 إلى 3 ساعات، كل وقت نقلبه بالتدريج. إذا كان في بلغم يؤخذ لمدة 5 أيام مرة باليوم، ملعقة صغيرة رشاد بعد أي وجبة، بعد الغداء ولا بعد الفطور ولا بعد العشاء، إذا كان مع الكحة بلغم. بعد 2 ساعات من التنقيع نلاحظ شلون صار خفيف العسل مع ماء البصل. أيضا نستخدم للبلغم اللي هو منقوع الكلمر، مقدار ملعقة كبيرة تحط بجرة مثل هذه ويصب عليه ماء مغلي، ترجي يؤخذ منه 2 مرة باليوم، مقدار فنجان القهوة. ممتاز للبلغم، يؤخذ هو ويفضل للأطفال أو الرشاد. كل ما زادت مدة البقاء كل ما زاد الماء. بعدها نصفيه. يؤخذ مقدار ملعقة أكل 3 مرات باليوم. وزيادة الفاعلية يؤخذ معه ملعقة أيضا طعام زيت سمسم.